اخي طه، ما شو عمي العزيز داير حفلة في الكورنيش وعارض على الفقراء. ويلي، ما عرفتش انا المنطقه. اما هذا بيت بول هذه مكونة من مواد حافظه ولا شنو؟ واش باغيين يقتلوا المثقف، بغا يتهناو منه ولا شنو؟ المثقف من المغضوب عليه. والمثقف ما عندكش عمي العزيز 10 الفقراء؟ سولت واحد السؤال اخويا، ما فين ما كانت شي مصيبة مسيطه معيطه تجي تلصق فيا انا. يلا نمشيو نتعشى. انا اخويا نمشي نتكاشى، يلا. اتمنى اخي كولومبو، الحمد لله ما جابوناش في مزبلة اكدا، الحمد لله من جابوك في زواغ اخي كولومبو، والله الا بالله. اسمعونا الشباب، نقول لكم فكوا راسكم، ومن يجي المعلم تا واحد ما يهضر معاه، خشه وحده ما لقاش في الارض. يلا فك راسك. شباب، السلام عليكم، بقيت مزيان؟ قول لي فين وصلوا هاد الناس هادو؟ هما غاديين خدامين. يا فين خدامين؟ السيد خارج من الدار كيصوني لي تيقول لي بنادم، وعلاش تخلي بنادم يهز ظهرو بحال هكا؟ بنادم يبقى حامل. سمعوا شنو كيقول. الخشه، انا نهضر معاك انت بصدق. الشباب، اش نهضر؟ عصرهم عصرهم اصاحبي عصرهم، راه قال لك ما خلصتش، قال لك ما خلصتش الشهور. اجي الشباب، اجي زيد زيد، قول لي انتم اللي ما خلصتش 3 شهور، بجوج بيكم. 3 شهور سيمان. ما عنديش حتى الصرف دابا باش نعطيكم. نقول لكم واحد النصيحة ديال الخوت. شنو هي الهند؟ الهند قال لك لقاو فيها شي مليار و200 مليون، والعالم كله فيه 7 المليار، يعني احتمال كنت غتخلق هندي واحد 50%. لهذا سير شطب وحمد الله. اوكي تزادين. حمد الله صاحبي، ما فك راسكم، ما تهضرش نهضر على المعلم. سموه انعاش انعاش انعاش، حد ما يقولها لحد. انا راك عندي عزيز، ماشي ما بغيت زعما نخدمك معاهم، ماشي راك صاحبي، انت راك واوجي، راه ما جاش تمشي تخدم معاهم في داك الجيليات. واش انت تشطب؟ انت راك واوجي هنا في الحومه. شو انا هي كي كنتم غادي، شوف شوف الهيبة كي داير. قال لك ما مخلصينش 3 شهور، ولا تجيب ولد عمي يخدم بالله، راه غتجري على امو هذاك بوجلا هذاك. نتكونيكطاو ياك، نتكونيكطاو والغبابر طالعه في الشانطيات. هاد الشباب المعلم ما بقاوش بغينا نخدموا. هاد الشباب، شباب اليوم والله ما بقاو بغينا نخدموا. انا نجيب ولد عمي من العربية يجي يخدم، والله تيجي يخدم. ودابا هادي خدمة هادي من اش نقولوا انايا جالس كتكونيكتا؟ قول له راه قال لك غيجيب ولد عمو من العربية غيخدم. غتخدم، اسمع نقول جوج، غتخدم ياك ولا البطالة؟ لا، ولد عمي في العربية قسما بالله الا حرج، الا هز الصم غيوجد بيطاطي قسما بالله. جبنا شي كرسي واش تجلس عليه ما تبقاش واقف. والبحيره حتى عيط للدراري هادو نجيبهم من عندي لهنايا. وغير سمعناش. عيط للدراري يجيو عندي. والشباب اجيو لعند اسمعوني نرد عليكم، المعلم تيقيل تيصيفط الفلوس نقيو لنا الارض. ما مخلصينش الناس في رزقهم 3 شهور. ما ما مخلصينش. تهضرش مع السي محمد، انا اللي كنهضر انا. واش خدامين عندك؟ غديروا اللي عجبكم. والله الشباب الا الكور، حق الله العظيم، قال لك الكور الا مكلخين. ايلون ماسك مشى شرا تويتر ب 40 مليار، هو كاين سير اولدي تخدم، سير كاين تخدم، في بلاي ستور فابور، والله العظيم. خلنا هاد الكريس هذا واش جلس فيه، جلس فيه. والله العظيم. جلس هنا في يلا الدراري تقولوا الفرنسا ديال اللي يخدم، يلا. الدراري. فين قال لك؟ هكا دايرين، خص دابا مرة مرة تحك على مو بنادم، تحك عليه. شنو باغي؟ خصك تحك على بنادم قاصر، غير شي قالوا لي عفوا عليك. لا عفوا علينا وعليك، سير تخدم على راسك. عمرك تصر الفقير، الفقير عمرك تكابرو ولا تحاشرو له. قسما بالله ما درتي لهم هكا وما كنت كندير هكا وهادي 15 عام. اذا كنت في الزليلي قلا بنيت، ها انت هي كتشعل راسها الضوء، ها هي غطفي. هاد l'option من 14 من الفوق تنهبط لك تنضربك شي تصويره مع جنبها. اجا ال driver، واش انا قلت لك دابا سير حتى لهنايا؟ قلت لك من نكون هنا خليك حدا اللي. هو كنت غير حداك صفت. دابا هو غيجي يجلس هكا ويشوف هاد الواد يلقى هكا موسخ. انا بطانا نقاه ياك. لا ما تهبط، انا اللي ربط. اشنو دابا؟ واش انا اللي ربط للواد؟ والله يهديك خدموا معانا. واش دابا انت جالس وانا جالس هنايا؟ انا جبتو ليك اصاحبي. لا حول ولا قوة الا بالله، كتحرجني. هزو هزو دير الطوموبيل. واش دابا هاد الواد هذا اللي رابط نقية؟ واو بغيت نعرف انت الدور ديالك شنو هو؟ لا انا لا نهبط نقية. واش ما تهبطش تنقي هاد الواد هذا؟ واه ما تهضرش معاهم، ما عرفتش شكون اللي جا لعندنا. شكون هاد الشخصية المشهورة اللي جات تتعشى في الكورنيش؟ البلاد عندنا فيها 10 الزغباز، هو زغبه منهم. باش نقول لك دابا غنمشيو، عرفتي غنمشيو غنستقبلوه، غيجي لهنا غيدير مأدوبة عشاء. اسمعونا الشرفة، بنادم ياكل غير بشوية، ولا قال لكم زيدوا تاكلوا معايا ما تزيدوش تاكلوا، صافي. يقولوا له شبعانين حنايا ما فينا ما ناكلوا، صافي. سمعتوا شنو كيقول؟ شوية الادب الله يرضى عليكم. حيد علي داك الجيلي ولا نمشيو نتلاقاو. يلا حيدوا داك الجيلي وتبعوا. غير خليهم نتوما شطبوا هنايا، اشطب لدين امك. بابا ولد خصوله وبنت خصوله شدات الباك، كيسحاب له راه وقع لها من عزيزي اللي شد الباك راه كيولي بوليسي، ماشي شد الباك يبقى ينعس في الدار. ما بلانش. وانا هاد الليلة اللي ضرباني الفيقه مع 6 الصباح كنسمع امي كتقول يا ربي ولدي ولي مهندس، وانا داير soudure في التكوين. ما فاهماش. ما فاهماش الحياه، والا با العزيز هابط. دابا هابط هابط. حيتاش انا شميت ريحه التغبيره، ريحه التغبيره كتجي مع العسل. والله العظيم انا عمي العزيز. هاد الريحة عزيزك. والله الا بيدي طيبت هاد الخامس حرقو. تبارك الله على سيرو الفخر الطلوبي. عمي العزيز، هذه المرة 101 اللي كتغلط لي في السمية، سميتي بنوه. سير فاخر الطوموبيل. والله العظيم تنجي نصدم. راك غتطلع له الدم، غيتكي شي حولي دابا وغيسميك عاوتاني شي سميه. اسمعني الصحيح. آه. هذا تضرب دير مو بالناقص هذا. ها انت الفحل، ها هي ناقص دابا 15 درهم عندك في ال compte، خدم عاوتاني شهر. الله راه كاملة قال لك تضربوا بالناقص. هو كيهضر مع موس الدار ما تدخلش. مديحه، والله العظيم غير مشيتي غير لدار بوك الا فيانيتي، سبحان الله العظيم. انا عارف كنت انا خارج عليك معايا هنا. والله القسم الا شنو كاين شي قطة الاحمر ونديك للمهرجان تحب الملوك تجيبي الثاني. عجباتك هذه؟ ورجعي لدارك قولي الله ينهار الشيطان. رجعي لدارك قولي الله ينهار الشيطان. ويلا انا غنمشي للكورنيش نتعشى. À tout à l'heure. انا قسما بالله العلي العظيم تفوت غير هادي لا ما قطعتش والدي الطراف. الى بان راني ماشي راجل الشمكر الله. والله ما في دير موري حكيك على الله يطول. الا تشموني انا خاي الدريفر، ها انت شي ما كيخرجوا كان عيان خباهم مع المعلم تيخرج. والله وكان شافوا، والله انا لا انت لا ولينا كلنا طرد الخبز. ما علينا، انا اكسيفي عبد السلام. زيد نقول لك واحد الحاجه، هو السي حمد الله صيفطوك انت للزباله اكدال، ورا الناس صيفطوهم للزباله زواغ. الكاميون ما كيجي عندهم حتى 6 الصباح، والناس راه كتخرج مع 5. يلا انا نمشي، يلا نمشيو مع با العزيز. شوف، انا نوصل نمشي معايا صاحبي مؤدب وعمي العزيز، نوصلوا، سبقونا انتم على رجليك. صافي اخويا، قلت لك والله العظيم الا اش غنقول لك، الزبالة اكدال ما كاين شيء بحالها. ديك الدجاج جيبكم دجاجه مع عند العالمي، اش تسناو؟ العمر هذا راه صاحبي الدجاج داير ب 400 ريال الكيلو. انا واحد السيد هذا واحد النهار قال لي غير شد الباك وماشي سوقك، قسما بالله وشديت الباك. هي شنو دار معاك؟ قال لي ماشي سوقك، راه حنا مازالين في ذاك ماشي سوقك، غاديين زعما كنتسناو ماشي سوقك. ما كسبش. هو عمي العزيز جاي، والله العظيم راه ديك الدجاجة انا اللي طيبتها الشرفة زيد. انا سبقتك بنواسه. انا غادي نولي نعطيك واحد الفرصة وغنتسابق انا وياك. يلا سير سير سبق. كنديرو عمي العزيز، شوف. عمي العزيز جا، شوفوا الشرفة ابو العزيز جا. الا قال لكم زيدوا تاكلوا معايا قولوا له حنا شبعانين ما ناكلوش معاك. صافي متفقين؟ صحيح، ومتى كتسنى نزيد نحل لك الباب؟ سير حلو الباب. هو واش باغي تقتلني؟ ياك تنقول لك ديما سبقني، ديما سبقني. دابا شنو يقول؟ طوموبيل سبقاتك. 15 كيلومتر. ما تيبغيش. 15 كيلومتر. داخل ما تيبغيش. اذا عمي العزيز انوضو انوضو. انت يا ثقيلة. 15 كيلومتر عمي العزيز. عزيز زاد فيه الجوع ياك، لا حول ولا قوة الا بالله. يا سبحان اللي ما يساوي ما ينام. سبحان اللي ما يسوى ولا ينام. يلا الشباب يلا. مالهم مشاو بحالهم؟ واش شبعانين؟ لا شبعانين عمي العزيزي واكلين. ياك ما كلاو بوغاتيوس عاوتاني؟ نقول له راه واكلين. لا صحيح. واش ما واكلين؟ لا راه واكلين عمي العزيز، راه شبعانين. اجي واش الشرفة تاكلوا معانا؟ بحال حدي، اجي واش الشرفة تاكلوا معانا؟ زيدوا مرحبا. واش عمي عزيزي، واش هذا الخبز مخدر بالدجاج ولا الدجاج مخدر بان الدجاج؟ الخبز اكثر من الدجاج. هز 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 الخبز. يا ربي السلامة يا ربي السلامه. ايران خرجت من الكراج ديالها 5 الصواريخ ضربت بهم اسرائيل. ما ديش على ديك السياسة عمي العزيز، ديك راه غير السياسة. يا هاي السياسة. يا واو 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 واو. دابا راه شبعانين عمي العزيز. غير ديروا يديكم، ديروا يديكم. زيدوا الشرفة، زيدوا زيدوا الشرفة، زيدوا الشرفة. زيدوا الشرف، غيقوصوها وردوا يديكم. والله الا عمي العزيز شبعنا بالله. الحمد لله عمي العزيز. صافي سيدنا عمي العزيز. اسمع صاحبي، دابا الجوج ديال اسكتلندا صاحبي، خلينا ناكلو صاحبي وخلينا نمشيو بحالتنا صاحبي. طيب الطياب هذا صح. ماشي انا عمي العزيز، شكون اللي طيب هاد الطياب هذا؟ شكون اللي طيب هاد الشيء هذا؟ شكون اللي طيب هاد الشيء هذا؟ نوض عليا انت اللي طيبتي الدجاجة ديال امك. انت غنحيدك من الزبالة اكدر وصيفطك الزبالة ديال. لا حول ولا قوة الا بالله. الطير الوحش وما ياكلوش. الله يرق دمك. وين عندهم؟ هو تعصب. زوية يا صاحبي، شحال من عزيز ديك الدجاجة ما تعجبش، قسما بالله لا numéro واحد. الله يرق دمهم ولا في هذاك المذاق. شوف انت عمي عزيزي مناش، انا راني دقتها الدراري كلهم راه هبلوا عليه، هذيك راه كانوا كيشاركوا بيا هذيك الدجاجة، قلت لهم هي كلا عمي عزيزي. او الفيس باك اللي شد واحد السكر ديالي عليها كيطلق لي هذا المذاق. هو الكافر هو اللي كيدير لك هكا عمي العزيز. يلا. يلا يلا ناكلوا عمي العزيز. كولوا الدراري، كولوا. صباغ اصبر حبسوا الشرفة. ويلي ويلي على تندوف عندنا، ويلي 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 ويلي، خرجوا عليا وخرجوا على راسهم. ويلي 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 خرج عليا، ويلي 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 ويلي. سير السمها. يا كي درتو كليتو نتوما هاد الدجاجات. ويلي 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 ويلي. مناضة مناضة. دابا راه الجوج هذا صاحبي، واش راه الجوج ديال اسكتلندا، خلينا نمشيو اصاحبي ناكلو.